تنصلنا شوية على الهوية تاعنا. هم عادوا يميلوا بزاف للقفطان المروكي ويخليو la tenue traditionnelle تاعنا. يقول لك انايا je me sens à l'aise في القفطان. السيد الكريم، يعني علاش حنا فنانات المشهورات نشوفوهم يلبسوا القفطان المغربي؟ هذه علاه ما النقطة. نشوفوهمش يلبسوا القبيلي تاعنا ولا القسنطيني ولا حتى الكراكو الدزيري؟ لو كان نشوفوا القفطان المغربي وصل للعالميه. وهذا هو الشيء اللي خلاني نغير انايا، بين قوسين، الشيء اللي خلاني نغير، و sans compter ما ننساوش باللي راهو ولا international، حتى les stars تاع هوليود عادوا يلبسوا القفطان، باللي هذيك la tenue ولات internationale. هذا الشيء انا بدات من هذا الشيء بدات النقطة ديالي وبدات الغيرة ديالي. هذا الشيء انا بدات من هذا الشيء بدات النقطة ديالي وبدات الغيرة ديالي. محلى زهو يدوم علينا.